تقولوا ريفكا ونوميديا وستانلي كي دخلوا للحبس، شكون اللي دخلهم؟ دخلهم صوت الشعب في السوشيال ميديا ودخلتهم. نقولوا صراحة، أول ما بدا الموضوع هو كان واحد الطفل، من بعد كي نهله هي اللي شعلت القصة، تحركت السلطات. كما هما كبروش القصة ما تتحركش السلطات. انا راني باغية ندير هكا على هذاك ال compte، انا راني باغية نلقط الضحايا تاع ال compte ونطلعهم يحكوا. والله راني فكرت فيها من البارح، لقيت هذا هو الحل باش تتحرك السلطات. غادي اي مشهور ولا اي واحد تشرت له فضيحة في هذاك ال compte وعانى نفسيا ولا عانى مشاكل، يخرج يهدر، يجيني نطلعه live انستغرام، يطلع يهدر واش دار له هذاك ال compte، شحال حط فيه فانتا، OK فانتا، شحال حط فيه دراهم، نوصلوا قضية رأي عام. والله ماني طايقتكم ماسحين الخدمي فيا. ايه سكتة سكتة. انا جاوني زوج مشاهير، قال لي كارولين راهم يقولوا ال compte تاعك. اويلي، قال لي واه سيف راه يقول ال compte تاعك. كوما نحصل شهريار ورينا كاع كانوا معاهم.